بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة مشاهدينا الكرام من الطريق إلى الكأس، اليوم الخامس والعشرين. مشاهدينا الكرام، أقل من 5 أيام تفصلنا عن اليوم الكبير واليوم العالمي، وأنظار العالم كلها سوف تكون على دولة الإمارات العربية المتحدة، دانت الدنيا دبي مشاهدينا الكرام، وكأس دبي العالمي. 9 أشواط مليئة بالندية والإثارة. نحن يعني على حر من الجمر في انتظار هذا اليوم الكبير، وكما عودتكم مشاهدينا الكرام قناة ياس دائما ما ترصد كل كبيرة وصغيرة وتسخر كل جنودها لتغطية الاستعداد، كيف تكون الاستعداد لهذا الحدث العالمي، وأيضا التغطية في اليوم الكبير. أرحب بضيوفي الكرام، بداية بالمدرب المعروف في عالم سباقات الثورة أحمد بن حرمش. أهلا وسهلا فيك أحمد. أهلا وسهلين ومشكورين على الاستضافة هذه وإن شاء الله نكون خفيفين اليوم عليكم. أنت دائما ما تكون خفيف يا أبو حمدان، لأنك دائما حضورك قليل في الاستديوهات، وإحنا سعيدين بوجودك معنا في ثاني أيام الطريق إلى الكأس. كونر بيزلي، أهلا وسهلا فيك في هذا الاستديو، أحد الفرسان المعروفين أيضا في دولة الإمارات. سعيدين بتواجدك معنا في هذا الاستديو. Yeah, thank you for having me. Yeah, it's a pleasure to come tonight, and yeah, it's good to be here. نعم. باميلا كوردينا، مديرة نقابة فينيكس للسيدات، أهلا وسهلا بك. Thank you very much. Thank you for the invite. We're very pleased to be here. نعم، عاد انتم اعذرونا دائما ما كما يقال يعني عند البدايه مع السيدات الجميلات، ونبدا معها. العفو. اذا بنتكلم عن فينيكس للسيدات، اول سنه اول عام لفينيكس للسيدات، كيف كانت الفكره ولماذا للسيدات ولماذا الامارات؟ So we started working on Phoenix Thoroughbred first, and we noticed that there was a lack of female participation within the UAE, and not only within the UAE, but within the horse racing industry in general. So we decided that it would be a great idea to add ownership, participation, and for more females here. So the idea came out of Phoenix Thoroughbred, actually, and it has been an amazing, successful season for us. We've been very blessed. The boys have been working very hard. Actually, the whole team has been working really, really hard. So we're very, very pleased that we made it actually to World Cup now. كونر، بنتكلم كفارس، أنت تتواجد أيضا متواجد في كأس دبي العالمي، دائما ما تكون أنظار العالم على دبي في هذا اليوم. إذا بنتكلم من عصارة السباقات وحتى الآن، ما يلفت انتباهك في ال9 أشواط؟ أي شوط أنت يعني تنتظره بفارغ الصبر؟ Obviously, I've got 3 good rides there, World Cup night. Starting off with the Gold Cup, Sharpello. He's a very consistent horse, and he's done us justice all the way through the campaign this season. And then obviously in the Derby, we have 3 runners of stable, and I've opted for Superior. You know, just he's a lovely horse going forward, and obviously we've had great success for Phoenix ladies, and they're good supporters of our stable and good supporters of me myself. You know, so no, it'd be nice to obviously to get the ball rolling, and then obviously to end the night off with new trials in the World Cup, which is fantastic. You know, it's a dream come true for me as my career goes as we stand at the minute. You know, but to have a live chance like that in the biggest race in the world, it's fantastic, and it's a great opportunity for me. Like I said, at this stage of my career, in any stage of my career, but obviously, like I say, it's a dream come true, and you can only wish for these things, and I'm just living the dream at the minute. Really, it's really good. جميل جميل. أحمد، يعني احنا متواجدين هنا في دولة الإمارات، ودائما مع الاحتكاك دائما معك في كل ميتنج في كل أسبوع. إذا بنتواجد في السباقات سواء عبر الإعلام أو الأحاديث الجانبية في السباقات، يعني كانت لك ذكريات جميلة، وأكيد يعني هاي السنة بالنسبة لك استثنائية نقدر نقول. والله الحمد لله هاي السنة يعني صادفتنا خيول جديدة الحمد لله. ويعني أول شيء نشكر سيدي سمو الشيخ محمد بن راشد اللي أعطاني هالفرصة أن يكون عندي اسطبل وفي تدريب، وأشكر دعمه لا محدود يعني في هالشيء اللي هو فتح لي المجال، وبديت أتعلم منه هو، يعني اللي أنا أقول أتوقع أني من الناس المحظوظين، يعني أنه هو ابتدى
ابتدى يطرشني اكون مع مدربين عالميين صحيح. مثل اندري فاب، مثل سعيد بن سرور، معروفين، مثل ريتشارد مانديلا يعني. فطلعني اماكن برا، وبدا هو بنفسه يعني يقول لي كلمني عن بخصوص المزادات، احضر المزادات، تعلم تشوف اشياء جديده، والحمد لله يعني وصلنا يعني في خيول جيده يعني. واشكره يعني على هديه هو اهداها لحمدان سلطان السبوسي، يعني اهداه خيل، وهذا الحصان يعني وصلنا الى العالميه يعني. هاي بوابه يعني نشكره فيها وعلى هالجميل هالطيب هذا. نعم. يعني قبل ما نروح للتقرير على الهواء مباشرة عشان نخوض في التفاصيل، يعني احنا نشوف هذه الاشياء وكنا محظوظين وحظينا شرف هذا الموضوع. يعني نريد ان المشاهدين ان يعرفون ان هناك جولات لسيدي صاحب السمو شيخ محمد بن راشد على اسطبلك، خصوصا في وقت التمارين على 4 العصر، يعني دائما ما يفاجئك بحضوره. الحمد لله يعني انا اقول لك في هالشيء يعني محظوظ يعني سيدي، وخاصه في استشارات استشيره وهذا يعني الحمد لله. وهو يعني يحب الناس اللي تبغي تتعلم، وهو يشجعني يقول لي انا نحن مستعدين ندعم اللي يحبون الرياضه ويحبون يعني يسوون يطورون، نحن نحب ندعمهم. نعم، جميل. طيب مشاهدينا الكرام، قبل الحديث والخوض في تفاصيل مشاركات المدرب احمد بن حرمش او فينيكس ليديز، وايضا حديث مع كونر، دعونا نتابع هذا التقرير مشاهدينا الكرام الذي يسرد لنا حكايه احمد بن حرمش هذا الموسم وكيف سيتعامل مع خيوله في كأس دبي العالمي. نتابع. يمثل الجواد تشامبيونشيب واحدا من الصفحات المضيئة في سجل المدرب الإماراتي أحمد بن حرمش خلال مسيرته المهنية، وكاد أن يحقق من خلاله إنجازا يدون به اسمه في سجلات ليالي الكأس، غير أنه وبعد أن فاز بسباقي قلعة الفهيدي جروب 2 وزعبيل مايل جروب 2 خلال موسم 2017، كانت الفكرة أن تتم المجازفة به على مسافة 1800 متر في سباق دبي تيرف جروب 1 في ليلة كأس دبي العالمي 2017، لكن الإصابة اللعينة وقفت حائلا دون تلك الرغبة، ولم يتمكن بعدها من استعادة كامل عافيته حتى إشعار آخر. واليوم يعود المدرب الشاب إلى دائرة الأضواء عبر الجواد نيو تريلز، بطل كأس الأولمبيات الخاص والذي تأهل الشوط الرئيسي بالنقاط بعد أن حل ثانيا خلف نورث أمريكا في الجولة الثانية من تحدي آل مكتوم، ثم رابعا خلف كابيزانو في الجولة الختامية من البطولة. كما سيكون بن حرمش حاضرا من خلال 3 ممثلين في ديربي الإمارات العربية المتحدة جروب 2 عبر شراكته مع نقابة فونكس، في مقدمتهم المهر ووكينج ثندر وصيف بطل 2000 جنز الإماراتي، والمهر جولدن جاكور الذي حقق انتصارين متتاليين في سباق مبتدئات ومشروط على الأرضية الرملية، ثم حل ثانيا في سباق ميدان كلاسيك على الأرضية العشبية. أما الممثل الثالث اسطبلات العاصفة فهو المهر سوبيريور الذي فاز بسباق مبتدئات ثم تراجع قليلا في مشاركته الثانية قبل أن يستجمع قواه ليحل ثانيا خلف المرشح الأولى للفوز بالديربي المهرة دايفاين إيميج في سباق البستكية، وهو السباق قوائم على مسافة وأرضية الديربي، هذا بالإضافة إلى الجواد شاربالو الذي أبلى بلاء حسنا ضمن له حضورا هاما في شوط دبي شيماء كلاسيك جروب 1 على العشب، خاصة عندما خسر بفارق رقبة خلف المرشح القوي سبوتيفاي على مسافة وأرضية السباق الهام. طيب مشاهدينا الكرام، يعني هذه كانت جولة سريعة على مشاركات أحمد بن حرمش هذا الموسم، وبالتحديد يعني كيف ختم
موسمه قبل كأس دبي العالمي. يعني في ناس يعني أيضا تتساءل، عندنا معدنا يتساءل، معدين يتساءلون يعني أجمل ذكرياتك مع تشامبيون شيب. أنا عارف اللي عارفه أنه قريبا بيرجع، توك تخبرني أنه بيرجع قريبا ان شاء الله. ما بي. خلاص انت في نهايه الموسم. لا قصدي على الموسم الجاي. ان شاء الله ان شاء الله ان نشوف الحصان في حصان من الخيول الجيده وله ذكريات حلوه الحصان فبنحاول قلنا ان نحاول ان نرجعه، نقدر نحصلنا يعني نركض الحصان انه اذا اعتزل السباقات يعتزل وهو سابق ريس ان شاء الله. تذكر هاي الاشواط احمد؟ اكيد. طيب بتكلم مع باميلا، ولو نسألها باميلا يعني 3 خيول في الديربي الإماراتي، يعني نقدر نقول حظ جميل، تواجد جميل، حضور كبير. أكيد الأمنيات الذهاب إلى كنتاكي وفي الولايات المتحدة الأمريكية. Yes, well, yes, it's on the cards for us. So we're hoping we run well in Dubai World Cup. We'll go step by step. I don't want to overjudge what will happen, but yes, we're very hopeful, obviously. هل كيف تتوقعين سير هذا الشوط من الأسماء الموجودة؟ I anticipate it to be a very, very interesting game. Look, I wish I can say I have a crystal ball and I know what's going to happen, but I don't. So we're in it. We're in it to compete. We're very excited that we're there, and you know, it's a pinch me moment for us. We never anticipated that in the first season we would have 3 of our horses in the World Cup. Usually, even if we have 1, we would be happy, right? So today, we're over the moon. Actually, all the ladies are extremely happy. أتمنى لكم كل التوفيق طبعا وبخيولكم المتواجدة. كونر، بتكون أنت مع سوبيريور في إذا بناخذ المشاركات خطوة بخطوة، إذا بنتكلم عن الديربي بتكون مع سوبيريور متواجد في الديربي. يعني من الخيول المشاركة والمتواجدة كيف تتوقع يكون سير الشوط وكيف تتوقع الأداء بيكون؟ أولا يا ريت تعلق لي على سوبيريور، حالته وحظوظه في هذا الشوط. Yeah, he's very good. Obviously, he's improved from each run as we go. He won first time out, then he had a little bit of a gap and he was 5th, and then he had a little bit more gap. But listen, he's improved from every run as we see, and I feel he's improved. Well, he's definitely improved mentally and physically at home after his last run in Albastaki when he was 2nd. So no, he was still learning his trade even his 3rd run there, his last run, you know. So I feel, and the team feels that he's on the improve, and no, hopefully he's drawn in gate 7, which is a nice draw, you know, just bang in the middle of them. And no, we'll be very hopeful that he obviously he does us justice. Really, would be the main plan. But for me, I can see him running a very bold race, to be fair. أحمد، اليوم يعني ألقينا النظرة أيضا على شوطين من الأشواط ال9 عرفت البوابات اللي هي الجولد كاب والديربي. نعم. تحدثني عن خيولكم وبواباتها. الحمد لله، يعني بوابة شاربل وبتكون في الجولد كاب البوابة السابعة. فالجولد كاب ما تعتبر، يعني انت ما تحسب بوابات لان عندهم ستريت كبير 3200. نعم. اي نعم. والخيول في اللي بتشارك مثل ووكينج تندر، جولدن جاكوار، سوبيريو، هذول بيكونون ووكينج تندر بيكون بوابة 1، وهي يعني بوابة جيدة عشان ووكينج تندر، لأن نحن عارفة الحصان يطلع لازم يكون يعني من الخيول الأمامية. وعندك جولدن جاكوار هو بيكون الخيل اللي بيكون ورا اللوائل. وعندك سوبيريو بيكون هو مع الخيول المجموعة الأمامية إن شاء الله. وكلنا الحمد لله بوابات مرتاحين منها جيدا يعني، وأتوقع يعني محظوظين في هالبوابات. محظوظين في البوابات. طيب بوجود 3 خيول في مثل هذا الشوط الآمال كبيرة، يعني الحظوظ كبيرة. أنت كيف تتوقع بيكون سير الشوط وأنت شو اللي بتعمل عليه؟ والله هذه شوف لا تعطينا تفاصيل، عطنا قراءتك. هاي دبلوماسية. شوف أنا ما في شيء عندي يتغير، أو هي نفس الخيل نفس ركضها المتعودين عليه، بس الحصان الوحيد بيكون ورا اللوائل هو جولدن جاكوار. نعم، وما بيكون يعني نطلع في صدارة، هو الوحيد اللي بيكون في الوسط، يعني هو بيكون اللي يدافع عن الخيل الثاني يعني. وإن شاء الله متأمل من خيولي تأمل جيد، وإن شاء الله بيكون المنافسات
قويات ان شاء الله نعم. في هالشوط. نعم. كونر، بعد معرفتك ببوابة سوبيريور، هل تغير عليك شيء ولا أنت يعني مرتاح من هذا الموضوع؟ Yeah, definitely. Yeah, like I said, it's bang in the middle. He was drawn that sort of way in the Alabasta Key. He's pretty sharp out the gates normally. So no, I'm pretty happy with that gate, and no, we should it should be perfect for us really. بالنسبة لك أنت باميلا؟ Well, it was a very pleasant surprise. We haven't been very lucky with our gates actually Yeah. this season. We kept on drawing 15 and 13, so Yeah. these are great numbers for us. Good omen for us. Very good, very good, very good. طيب أحمد، إذا بنرجع يعني مثلا هذا الموسم اللي دائما ما أنت تجتهد في كل المواسم، إذا بنتكلم يعني كيف بدأت الاستعداد لهذا الموسم؟ أنا عارف كل صيف يعني خلاص أنت من شهر 4 هناك لك جولات، تبتغي خيول، تحاول بقدر المستطاع أن تنتقي خيرة الخيول لكي تبدأ به الموسم وتوفق. هالسنة كيف كانت خطتك؟ شو اللي اعتمدت عليه عشان ما شاء الله تبارك الرحمن نوصل لهذه النتيجة الجميلة؟ الحمد لله، يعني أنا نفس ما قلت لك، يعني الله يطول عمر الشيخ محمد هو اللي دعمنا وشجعني أني أحضر المزادات، والحمد لله تعلمت من المزادات. وكل سنة يعني كنت بداياتي أشوف الخيل اللي تنباع والأسعار وأرجع أتابع الخيل. يعني كنت هالاشياء اللي اشوفها، وبعدين بديت اشتري خيول. فيعني اول سنه ما يعني تعرف الحظوظ ما تمشي معك، لكن الحمد لله في كل سنه وسنه تتعلم. يعني الحمد لله عندك شاربيلو، هذا كان من مشترياتي في فرنسا الحمد لله، وطلع يعني الحصان جيد، والحمد لله مشترياتنا في الاسطبل كل سنة أفضل وأفضل الحمد لله. نعم، هذا ما نتمناه، وهذا ما نتمنى أن تكون أفضل وأفضل. زين، شعورك أنت يعني في كأس دبي العالمي في الشوط الرئيسي؟ والله شوف، هذه أول مرة، هذه أول مرة، وإن شاء الله ما تكون آخر مرة إن شاء الله. الحمد لله. يعني الشعور يعني كل واحد يمثل بلده، والشعور يعني بين العالمية. تعرف أنت بادي من نص 7 وتدرب خيولك وتوصل إلى هالمرحلة، يعني تحس ان تعب الفريق وتعب التيم كله وصل يعني الى في مجهود يعني في هالشيء. طيب، اذا بنتكلم احمد عن طريقنا الشوط الرئيسي، انا بروح الاخوان ايضا بشاركهم الحديث. انت كيف تشوف الشوط الرئيسي؟ والله شوف، هو اذا نحن نتكلم هذا دبي وورلد كاب، اشواط دبي وورلد كاب، يعني اشواط عالميه وخيول كلها جيده. يعني نحن الشوط نحن عارفين الخيل الفرونت رانر وعارفين الخيل اللي تجي من ورا، يعني كله عملنا دراسات على الخيول اللي بتركض معانا، والحمد لله. يعني انت بتركز تشوف شغل خيلك، اذا بديت تطالع خيول الناس بتضيع في شغل خيلك. الحمد لله خيلنا الحمد لله، وكونور شغل الخيل، فالخيل ان شاء الله بيركض مع الفايزر، بيكون first time out with فايزر. الحمد لله الخيل على الفايزر يعني مركز، والشغله افضل عن الشغله يعني على الشغل في الاسطبل، وافضل عن في ركضه في السباق الحمد لله. كونر، اذا بنتحدث عن الشوط الرئيسي، نفس السؤال يوجه لاحمد بن حرمش، انت كيف تنظر اليه بالاسماء اللي هم يعني ينظروا لك اسماء مرشحه؟ يعني اذا بيتكلمون عن تواجد ثاندر سنو والاسماء المتواجده نورث امريكا وايضا كابيزانو، انت كيف تنظر لها؟ Yeah, well, obviously it's the best race in the world, really. But he's run up against all these horses in the round 2, round 3, you know, and he's just a horse that's always improvement. He gives you everything he's got, you know. So listen, it's going to be a very competitive race, as we all know. But we're going in there. He's happy and healthy, and we're going there with a good shout, really. And no, looking very forward to it, like the rest of the team are as well. So fingers crossed it all happens, and we could run into a place if not better off, you know. So it'll be really good. يتحدثون بأن الشوط سوف يكون سريع نوعا ما، هل تؤيدهم بهذا الرأي ولماذا؟ Yeah, definitely. Yeah, like obviously, as we see, we've got Capizano, North America. They love to be on the front end, and they don't stop when they are at the front end. So it is going to be a truly run race. But at the same time, you know, if both of them are up front, you know, there's only one can last out as long as anyone, you know. So for us, I imagine
we just be behind them in the limelight really, and just see if we can pick them up in the straight there. But no, it's going to be a very tough race, and but like you say, he's in great health at home, so we'll be very hopeful of that. الشوط الرئيسي اللي بنتكلم عنه، الليلة الكبيرة، آخر الأشواط، العالم كله يعني يعني ينظر لهذا الشوط، والله يكون في عونهم، يعني يكون في عون أحمد، يكون في عون الفارس، أكيد طبعا هو متمرس على هذه الأشواط. أنت كيف تنظري له من المشاركة والأسماء؟ I think everybody is under pressure when it's a race like that. Phoenix Thoroughbred has two of its own as well, and of course we want to support the team as well. Yeah. So I'm divided between the two. Okay. But I know it. I know, you know, at the end of the day, like I said, we're all going to do our best and let the best horse in the race win. نعم، أنا دائما أحب أسأل بعض هاي الأسئلة كونر بالنسبة للمحترفين، يعني أنتم داخل البوابات خلاص، يعني لا تنظرون إلى أي شيء، ما تسمعون، يعني أنت أكيد متعود عليها مش أول مرة، ولكن أنا أحب أعرف هاي القصص، ما تسمعون الهتافات، خلاص ترك، يعني كأن بلغتكم كل شيء يكون ميوت، فقط تركز على التراك. Yeah, that's very true. Yeah, in the race you don't hear anything, you know, just you and the horse. It's the vibes are going through between you and him. والفرسان أيضا بعض الألفاظ. Yeah, that's it. Yeah, obviously between the other jockeys, you know. But no, you'd never realise the crowd's there. To be honest, everything just shuts out, and like I say, it's just me and the horse in between him. But no, it's crazy how it happens like that. But it actually does happen like that. Yeah, you don't hear anything. أنا يعني دائما طبعا في الآخر هي موهبة وهي فطرة، يعني وأنت تتمرن وتجتهد لكي تصل. أنا دائما فقط أبغى أعيش هاي الفترة بدون ما أتمرن، يعني ما بس هي صعبة ما بنوصل، ما نقدر نوصل لهذا الضغوطات اللي أنتم تعيشونها. ليلة السباق أنت تكون لك طقوس معينة، يعني تفكر أرق، تقعد تفكر في السباق وايد؟ Well, obviously you would be thinking you want to do the best, you know, but at the same breath you can't think too deep into it, you know. But obviously we'll go through the race and analyse the race on how we think it's going to go, but in effective thinking, you know, you could overthink, you know, but obviously there is going to be nerves and tension among me, but and among every jockey in that weighing room, you know, because like I say, it's one of the biggest races in the world, and but in the same breath you've just got to go with the flow, and I know my horse and know the horses that we're running against, and you got to take it in your head as though it is just a normal day-to-day race, and things will happen for the better if you think that way, I dare say. أحمد، أنت شو بيكون طقوسك في كأس دبي العالمي أول مرة عاد؟ كم حتى طقوس بعد شو هذا؟ ماشي، بترقد ما بترقد، بتفكر ما تفكر، تجمع تطرح؟ لا ما في تفكير، يعني أنا كنت أتري أنت تقول حق كونر يوم السبت، يعني يوم الكبير، يوم الكبير، لأن يوم السبت عندي خيول أبغى أفحمهن، بنكون نشتغل في الاسطبل. طيب فما بخلي يعني بالك يعني قصدك مش يعني جالس بس تفكر في الموضوع، فشاغل عمرك ليه؟ لأن شوف أنت، لأن اللي صار الحين، اللي صار عندنا صحوة، إذا أنت بتفكر أن هذا كأس دبي العالمي، فأنت آخر يوم عندك، فكأن الدنيا توقف عليك. صحيح. فأن الحمد لله يعني أن ميدان الحمد لله أنه سووا لنا سباق بعد كأس دبي العالمي، من يوم الخميس عندنا سباق ثاني، فبيكون عندي كأنه روتين، وجاي نفسه اسوي السباق الشغل واروح اشغل خيولي حق الاسبوع اللي عقبه ان شاء الله. صحيح، بس احمد اكيد بس انت متعود يعني على اجواء كاس دبي العالمي، يعني اوكي اول مره حضورك في الشوط الرئيسي الاخير، ولكن فيها ضغوطات معينه. هي في شوف الضغوطات اللي بتكون ضغوطات عليك، ان اي انسان هذا سباق عالمي، فانت اللي اذا بتروح على الاولمبيات بتروح على اي مكان، يعني هاي صحيح. لازم تكون ضغوطات عليك، بس انت اذا بتكون ضاغط نفسك فما تقدر اصلا تركز على خيلك، فشكل ما تقول يعني انت تكون ماشي معاهم وتحاول انك تتقبل هالاوضاع اللي فيها. بس الحمد لله يعني بقول لك انا يعني على السباقات اللي صارت عندنا، وعارفين انه في سباقات بعد كاس دبي العالمي، فتكون هذه تشغلك هي تشغل مخك وتشغل خيولك، لان انا عندي يوم السبت اوريدي عارف، السبت بشغل خيولي صحيح، والمساء بيهني وعندي خيول بتركض، كانه عندي يكون دوامه مستمره. ايوه هذه هي دوامه مستمره. طيب احمد، انا ايضا كما سالت الفارس كونر، يا ريت لو تحدثني عن
الشوط الرئيسي تتوقع البيس يكون عالي؟ هو يشوفون معروف، نحن عارفين هالشيء. عندك نورث امريكا، عندك كابيزانو، عندك بعد حصان سيد بن سرور، ثاندر سنو، هذه كلهم فرونت رانر. يعني ما اتوقع انه بيتنازلون، خاصه نورث امريكا مستحيل يتنازل عن المركز الاول يعني من البوابه. فبيكون الضغط يعني ضغط هائل في السباق. وما اتوقع، الحمد لله نحن ان خيلنا انه مش فرونت رانر، فاتوقع انه بيكون ضغط مستمر يعني لين نص السباق. اتوقع بيكون ضغط قوي لين نص بيكون ضغط. هل بالامكان مثل هذه السباقات احمد انك يعني تحسب حساب ان الناس تتقاتل في الامام قد تكسب؟ هي شوف، هي مش انه وصارت في سباقات يعني تصير في سباقات، تصير في وقت الظروف، تصير في التراك. شو نوعيه التراك كذا؟ الكيك باك، خيلك ما يستحمل الكيك باك. بس نحن عارفين نورث امريكا يعني حصان فرونت رانر، يعني اذا بترجع لسباقاته صحيح ما كنت اعطاهم ركضه ما يكون الحصان فرونت رانر. يعني مثل ما نقول يعني عندك بلان اي بلان بي، فهم بس مستمرين مع بلان اي يعني مع نورث، لان حصان جربوه وما صار عندهم حظ، وما اتوقع انهم يتنازلون. بس اتوقع كابيزانو، واتوقع انا سالم غدير مدرب وعارف شغله صحيح. وانا اتوقع انه عارف انه هالشيء. يعني كابيزانو سابق وهو كان ميدل فيلد يعني، وسبق وهو فرونت رانر. ما اتوقع انه هو بيأثر عليه هذاك الزود انه يروح فرونت رانر او يكون يعني ورا الحصان الثاني. طيب كونر، إذا بنتكلم عن نيو ترايل، يعني في عندما أتى خلف كابيزانو في المركز الرابع، في ماذا حدث في هذا الشوط؟ يعني ما الذي حدث لكابيزانو أن يستطيع أنه ب9 أطوال يفوز من وجهة نظرك؟ Well, obviously Capizano was very quick into his stride, and he got into his stride. And my fella, obviously, he is normally quick out the gates, and I jumps fair enough, but I just wasn't as quick into my stride as I normally be, and he got a little bit in kick back then. And but like you said, Capizano, he never stopped. He had us at the stretch, even down the back straight, you know, and then he even turned in. Mikel Barcelona gave him a breather, and he kicked on again. You know, it was difficult for any horse really to even Thundersnow to. I know he was having his first run of the season, but even for a horse that's obviously won the World Cup last year, he just kicked him out the way again. Really, you know, he really had a lot of power there off the home straight. But take nothing away from New Trials, he still ran a very good race in fourth. You know. طيب خلينا نروح شوي بابلا إلى فينيكس ليديز. يعني أنتم الآن تتطلعون كمثل هذه المواسم الاستثنائية في المستقبل، العمل يجب أن يستمر. هل بيكون في توسع بالنسبة لكم؟ يعني شرحي لي شوي عن سياستكم. Yes, so with Phoenix Ladies, the syndication, we were blessed enough, and that closed up pretty quickly. And we had interest from ladies, international ladies from all over the world. So we thought it was a progression plan to open up a PLS, is what we call PLS2, so that we can invite these investors from abroad as well. So you will see, hopefully, you will see our colors now in Australia, America, UK, and hopefully in Saudi as well very soon within the next season. So very huge plans going forward. With regards to the pool of horses that we have with PLS1, we also will we are discussing with Ahmed to see the progression of our horses and what's next for them in the plan. And we're also already been doing our shopping for PLS2. So we've been busy. We've been quite busy, but it's been very, very exciting. Ahmed was a good supporter, right? And he's gentleman. Yes, and I think for him to be so kind and to be so gracious with all the ladies and all the demands of equine demands, obviously, that have been asked from him, he's been extremely polite. Yes. No, Ahmed is a gentleman. طيب مشاهدينا الكرام، فاصل إعلاني قصير ومن ثم نتابع البرنامج.
رحلة المعرفة تبدأ بقلب الصفحة، تنقلك إلى عالم الماضي لتعيش التاريخ وتروي ظمأ شغفك بالحضارات. تتجول معك في باطن الأرض وتغوص بك في أعماق البحار لتكشف ما وراء هذا الكوكب. تحلق بك إلى الأعلى لتسبر الفضاء وترى المستقبل. تتغلغل بك في أدق تفاصيل عالم الحيوان والنبات، وتعرض أجمل وأغرب ثقافات الإنسان في هذا العالم. كل ذلك وأكثر بين يديك. مجلة ناشونال جيوغرافيك العربية، اقتني عدد هذا الشهر حالياً في الأسواق. مجلتك العالمية بلغتك العربية. On track for the gold على قناة ياس. مع شروق الشمس يلتقي عشاق سباقات الخيل القادمين من شتى أرجاء الدنيا بكبار الفرسان والمدربين وملاك الخيل العالميين ليجلسوا على مائدة واحدة ويتابعوا التدريبات الختامية قبل الموعد الذي تنتظره الدنيا. الإفطار مع النجوم في هذه الأوقات على قناة ياس. تحية مجددة لكم مشاهدينا الكرام، عدنا لكم بعد هذا الفاصل القصير. باميلا، إذا بنتحدث عن يعني بداية سواء العلاقة بدأت مع عامر أو أنت مع أحمد بن حرمش، يعني كيف كانت البداية الأولى، الربطة الأولى بينكم لتصلون بخيولكم مع أحمد بن حرمش وتصلون إلى هذا المستوى الجميل، ونتمنى أن تكملوا هذا المستوى بختام هذا الموسم.
So like with everything, partnerships and networking is very, very important. So Mr. Amr Abdulaziz was already attending sales so that he can view bloodstock for Phoenix Thoroughbred, and that's he knew Ahmed bin Harmash before, obviously, but they reconnected at sales. They both discussed situations, and he was thinking, okay, so how can we work together? We already had in our minds that, you know, the ladies wanted to have something of their own within Phoenix brackets as well. So basically it was handed to us as a challenge. So, okay, so you guys think you can do it? Here you go. Here's your challenge. So that's how it actually started, as a challenge. We took it on, and we've been very blessed ever since. But I must say that a lot of hard work and credit has to go to Ahmed and his team, because they really, really worked hard. We're going to continue this relationship. We will be going to the sales together this season as well. So we look forward to getting another group of horses and hopefully have some more success in the carnival next year. Yeah, the best horse, put it on a side for me. Okay, just أحمد، حدثني البداية كيف كانت في المزاد، وكيف يعني وصلتم إلى هذا النتاج بنهاية هذا الموسم. والله أنا العادة أروح على أمريكا، على فلوريدا وقال سيل كل سنة، وكنا نشوف ونختار الخيل، وتفاجأت بعامر موجود هناك، بدأت أحاديثنا ونتكلم، وتفاجأت من عامر، يعني سألني شو الخيل، شو اللي اخذتوها العشرة، وين بتروح؟ فقلت بتروح على دبي. قال لي خلاص انا ابغي الخيل هذه كلها، لان عندنا الليد السندكيت. كل الخيل اللي اشتريته العشرة، فقال ابغي الخيل كلها خلاص السندكيت. نعم. حق السندكيت، لان بادين السندكيت الليد السندكيت، فاختار. فكان واحد من شروطي طبعا على عامر، قلت له الخيل اللي بناخذها كلها تتدرب عندي. فكان هذا الشرط يعني. صحيح. والحمد لله يعني يعني الحمد لله. We kept our word, by the way, huh? That's good. أحمد، كمل كلامك. أبغى أسألك يعني هنا نقطة مهمة إذا أول الحمد لله يعني شوف لحد الآن كانت الخيول العشرة، فبدينا بتخطيط، يعني أتكلم مع عامر وأقول له كانت توجيهات، يعني كنت أركز أحاول أوصل أكبر كمية من الخيل هاي المجموعة، أهلها أوصلها، أشوف شو مستواها توصل للداربي، لأن لو بتلاحظ نفس ثلاثة خيول ما كنت تشاركن مع بعض. فكنت أوزع الخيل عشان هذا اليوم. عشان لهذا اليوم يتأهلن لهذا اليوم. طيب، يعني أنا عارف يعني أنت هذا الشرط عندك إياه، ولا هو كنوع من أنواع المزحة، كان إذا أي خيل من طرفك لازم تتدربه؟ لأن شوف سعود، أنا هو يعني أنا أحب هالشيء. أنا أحب يعني مع تدريبي أحب أتنقى خيول بنفسي، يعني أنا إذا أحب أدرب خيولي بنفسي، متنقنها بنفسي، أروح أشوف المزاد، أحب يعني تكون هذه يعني وقت مثل ما تقول وقت الراحة، يعني لها المظلومين، يعني أنا عندي وقت الراحة يكون نفس العمل. صحيح. بس هاي فترتك يعني من شهر 4. أحضر المزادات وأروح أشوف، يعني هي حلوة كل ما تكون أنت كمدرب، يعني عارف أنت المزاد البريزاب، أنت مدرب متعود تشوف القلبات وتشوف شغل خيلك، فتشوف الشغل قدامك وتكون نفسيك مع الخيل، وتروح تشيك الخيل تشوف الخيل. فإذا أنت تقبلت الخيل وكان نفس السعر اللي أنت تبغي الخيل، يعني تروح تشتري الخيل. صحيح. أنا بعرج مع كونرر إلى شوط الجولد كاب، يعني وأيضا وجودك في الجولد كاب، يعني المسافة طويلة 3200. كيف يعني تحدث لي عن ما المتوقع من أحداث هذا الشوط، حظوظك في هذا الشوط؟ Well, he's been running these sorts of races all the carnival, and he's been doing himself very well. He's been placed every time in the carnival this time, and no, he deserves a crack at the Gold Cup, and he's done everything right in preparation for this race. Like I say, he's never been out the money in any carnival race that he's actually ran in this time, and he's just probably, if anything, he's been unlucky really. He's just probably been hitting the crossbar, but hopefully he can relax into the race and run a nice race into it, you know. بدر المطوع معاك يا احمد، تحت اشرافك طبعا شاربيلو،
سوف يكون في الجول كاب أيضا في اليوم الكبير، يعني كيف تتوقع هذا الشوط يكون؟ شوف الشوط كل الخيول الجيدة، يعني هو الخيل الجيد اللي جاء أتوقع بن فرانك اللي جاي من فرنسا، فحصان هو اللي أتوقع أنه بيكون من أفضل الخيول. وثاني شيء لا تنسى خيل تشارلي أبلبي جاي لنا من بطولة كبيرة من ملبورن كاب. فهالسباق يعني بيكون اتوقع انا اللي نظريتي للسباق بتكون بين هالخيلين، يعني المنافسه بتكون كبيره، لكن ان شاء الله مع حصاننا ان بنكون موجودين قريب عليهم، وان شاء الله نتريا الحظ ان نكون يعني في هالمنافسه يعني معهم. طبعا ليش لا طبعا. طيب فرانكي ديتوري لأول مرة يعني يكون على ظهر خيل من خيولك، صحيح؟ نعم. يعني حدثني عن هذه العلاقة ومع فرانكي، انه بيكون له مشاركة معاك، يعني اسمك بيتسجل معاه. فرانكي ديتوري هو طلب من السيدات. طيب. لا فرانكي ديتوري هو فارس معروف وفارس جيد، فنحن لأن أنا في اسطبل 3 خيول، فالاختيار الأول يعني نعطي الفرصة الجوكي الاسطبل هو كونر. فالخيول طيب هو نعم هو الفارس الأول. نعم. فالخيول الثانية خيول جيدة، فتعرف أنت الخيول يملكونها الملاك الفينيكس ليديز، في متابعتهم هم عندهم الأوشن ميرفي هو الجوكي الأول للفينيكس ريسنج، وعندهم يعني فرانكي ديتوري هو يركب بعض الخيول للفينيكس ريسنج في بريطانيا. صحيح. فيعني هم فضلوا أن يكون فرانكي ديتوري على ظهر الووكينج ثاندر. يعني بيكون على ظهر، نعم كما تحدثت، على ظهر ووكينج ثاندر. يقول انه هو طلب فرانكي، هو طلب انه يعني يكون على ظهر احد خيول السيدات. هم طلبوا السيدات. السيدات طلبوا فرانكي. يعني انتم شرط اساسي وجود فرانكي معاكم. I think, like Ahmed said, I mean, the first option was always going to be for Connor anyway. Exactly. But obviously we had 3 entries, so we had to choose 2. So we opted for the next best thing after Connor, right? So yeah, we're very pleased that they both accepted actually to ride our horses, and we're delighted to have them racing with our colors. We're very excited. طبعا الأولوية سوف تكون لكونر، ولكن أعتقد أنتم السيدات تريدون تستمتعون بالقفز أيضا، يعني ولما لا؟ Well, I'm excited to see all of them go. So yes, no, honestly, I'm very pleased for all of them. And the priority, like I said, Connor is happy with the choice that he's made. He knows his horses well, and I'm delighted that the other 2 have accepted. So جميل. all good. جميل. أنت تطرقت لفينيكس ليديز في السنوات القادمة والسنة القادمة بالتحديد بعض الدول، الخطوة أيضا في السعودية، يعني هذا أيضا خطوة جدا ممتازة حكم السباقات هناك في تطور مستمر في الفترة الأخيرة خصوصا. Yes, so Saudi is starting to invest quite a bit now in their equine industry. It has always been a sport that attracted the ladies over there, and in fact it was my first time to visit Saudi a week ago, and I was really pleasantly surprised with the participation of females at the racetrack. However, probably ownership is not something that is known to them quite often. So this is where Phoenix Ladies come in, because we can come in and introduce them to a new platform, to a new network of ladies that have the same passion and can enjoy the sport together. It's a sport that we always want to support. طيب ما أدري، بس إذا الأخوان بالنسبة للتقرير الخاص بالتأهل لأشواط كأس دبي العالمي، مشاهدينا الكرام نتابع هذا التقرير الخاص بالتأهل لأشواط كأس دبي العالمي. نتابع. تعتمد المشاركة في الشوط الرئيسي والأشواط الأخرى لكأس دبي العالمي بصورة أساسية على توجيه الدعوة لنخبة الخيول العالمية التي حققت إنجازات كبيرة وارتفعت معدلات تصنيفها إلى مستوى معين لا يجوز التنازل عنه. وينسحب هذا الأمر بدرجات متفاوتة على الخيول المحلية التدريب التي تتأهل للمشاركة في الشوط الرئيسي وبقية أشواط الليلة المساعدة للسباق الكبير من خلال آليات محددة تختلف باختلاف المقاصد. وفي تلك الأثناء
قاد الفارس ويليام بيوك المهرة ديفاين إيمج للفوز على الذكور في سباق البستكية لتحجز مقعدها مع الكبار في ديربي الإمارات العربية المتحدة جروب 2 المؤهل لديربي كنتاكي جريد 1. صاحبة القدرات، صاحبة الإمكانيات، هكذا تمر، هكذا تعبر، كلهم من خلفها ينظرون. أي هيبة تحملين، أي دماء تحملين. أوب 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 ديفاين إيمج. مرة أخرى يقود الفارس ويليام بيوك واحدا من خيول جودولفين لضمان مقعده في شوط دبي شيماء كلاسيك جروب 1 لمسافة الميل ونصف الميل على الأرضية العشبية، بعد أن قاد المهر أولد بريشن أو الفارس العجوز لفوز مستحق في سباق دبي مدينة الذهب على نفس المسافة والمضمار. قادم يضرب، يضرب في طيب مشاهدينا الكرام، تابعنا هذا التقرير الخاص بالتأهل لأشواط كأس دبي العالمي. كل الخيول طبعا المتواجدة في الشوط الخاص بالخيول العربية الأصيلة وأيضا بقية الأشواط الثمانية. أحمد، يعني إذا بتتكلم عن ووكينج ثاندر بداية وحصول على المركز الثاني في شهر 2، يعني في أول أسبوع من شهر 2، وأيضا ماذا تتوقع منه، أو حدثني أكثر عنه يعني للمشاهد لكي ما اللي يتوقع منه في المشاركة. الحمد لله، يعني ووكينج تندر من الخيول الجيدة جدا عندنا في الاسطبل، وهو تحت كونور، أو كونور اللي يركب الخيل يوميا في التدريب لحتى اليوم. يعني يوميا هو اللي يركب، يعني يتدرب على الخيل. ووكينج تندر من الخيول الجيدة والخيول السريعة اللي تطلع من البوابة سريع. يعني نحن تكلمنا مع عامر وقلنا لا، هو بس هل المسافة بتساعده أو لا. بس لحد الآن يعني كتدريبي له والحصان اللي أنا أشوفه، أتوقع بيتقبل المسافة هذه، بتكون تناسبه، ما في أي مشكلة. وحصان سريع جدا. وأنا بيني وبينك أنا تري الفرصة هذه أشوف الخيول الثلاثة اللي عندي كلها في نفس الشوط. نفس الحديث، حكم أنك أنت في التدريبات تكون متواجد مع ووكينج ثاندر، يعني نفس السؤال لأحمد بن حرمش، ماذا تعلق؟ He's drawn in good gate in gate number 1, and like you say, if you can get into his stride and get in a nice rhythm, and there's not an awful lot in between all three. It was a very difficult choice to make because I've had good days with all three of them, you know, and I can't pinpoint one, but I just felt I was going for Superior because he felt to me that he was improving out the three. But going back to Walking Thunder, he's in a great gate draw there, good draw there in gate 1. So if he can, he's electric out of the gate. So if he can get into his rhythm, and who knows? Obviously, there's a question mark between a few that need to stay the distance. So nobody's he's in good health going into the race. Yeah. أي تعليق من قبلك على Walking Thunder? Walking Thunder was our flagship horse. It was the first one that raced for us.
Ahmed can tell you how excited the ladies were, so he's always going to be very special for us. But saying that, nothing is taken from the other two, so they're all very special, really, honestly. But he was the first one that gave us all this excitement. هو الجميل في عالم سباقات السرعة بالنسبة للمالك وبالنسبة للفارس وأيضا مختلف عن باقي الرياضات في تماما. أنا علقت الكثير من الرياضات. وبالنسبة للمدرب أنا بالنسبة للخيول المدرب يقول لك أنا أحب كل خيولي، ما أقدر أميز خيل عن خيل، حتى الفرسان الذي يتدربون على ظهر الخيول. هذا الجميل في عالم سباقات السرعة يعني. Absolutely, yes, of course. And you know, you're there and you're watching it live, and so many emotions are going through. And you know, for me, I try to take as much of the tenseness that there can be between them, but you know, they deal with it really, really well. أحمد جولدن جاكور. جولدن جاكور، شوف إذا نحن بنرجع على كان نسل الحصان، يعني ما تنسى أبو الحصان كان من أفضل الخيول على الأرضية التبيتة، وحصان ركض في العشب وأخذ له واخذ الكنتاكي داربي على الرمل. فرجعنا وتحصان تدريباته جيدة جدا، واتفقنا ان نكون كان البلان مع الحصان انه يروح على ال 2000 جنز البريطاني. فاخذنا القرار، قلنا ليش لا، يعني اذا جاء تاهيل الحصان ان شاء الله انه بيكون جيد، لان في تدريباته عندي في الاسطبل يعني من افضل الخيول عندي في الاسطبل. طيب نفس الحديث بالنسبة لجولدن جاكور موجود مع أحمد، أنت كيف تنظر له؟ Yeah, he's a very good horse. He's got a lot of ability, you know. It's just a matter of obviously stepping him up in trip. He just needs to switch off really, because he likes to get on with the job, but take nothing away from him. He's got a lot of ability, you know. And he's if he can use that turn of foot, he's going to be bang there. And he's very versatile. I mean, obviously he won first time at Jebel Ali. Exactly. I know it's a bit different at Maidan with the dirt here, but still the way he trains at home, he acts very well on it, and you know, he's a very good horse going forward, you know. أي تعليق عليه؟ So Golden Jaguar for us. Yes, Golden Jaguar for us, we call him our wild card, because I don't think anybody anticipated what he did in Jebel Ali first and then came here and he won his race here in Maidan as well. So yeah, he's our golden card. Yeah. أنا يعني تحدثنا عنه، ولكن يعني بس بنخدم حديثنا عن سوبيريور. أحمد سوبيريور، شوف الحصان، اتوقع الحصان كنت اتكلم مع عامر اليوم، زارونا في الاسطبل، وكنت اتكلم معه اقول له هذا الحصان اتوقع انه يوصلنا يعني على الموسم الجاي، اتوقع انه يوصل الى خيول الدبي وورلد كاب على الموسم الجاي، لان الحصان تحس انه في نمو، وحصان من الخيول اللي الجسم قوي، وحصان يعني تحس بانه يعطيك المسافه، وحصان يقدر انه فايتر. تفضل. عفوا انا اسف، بس اقول لك الحصان يعني احد سوبيري، وهو يعني نحن نشوفه ان الحصان بعد ينمو، وحصان جيد كل ريس وعلى ريس يعني يتطور. واليوم كنا نتكلم مع عامر نقول هذا الحصان اتوقع انه يوصل الى كاس دبي العالمي على السنه الجايه، وحصان يعني من الخيول الجيده جدا اللي فيه تطور كل ما كبر في السن. طيب أنا عارف يعني تحدثت بما فيه الكفاية عن سوبيريور، ولكن إذا بنتحدث عن سوبيريور، ماذا تتمنى أن يحدث في الديربي؟ أيوة انك تفوز، انا عارف. لا انا عارف انك تفوز اكيد، هذا اكيد، انا معك بعد قلبي معك، ولكن خلنا نقول الفوز صعب التكهن فيه. شو السيناريو اللي تبغاه؟ Yeah, well, like that would be the dream to be the winner, but no, he's just one of them horses, you know. He's a very likable horse, and he's just improved from each step and each challenge you give him. And to me, he was still learning even his last run in the Albastakia. Really, he went down the lane on the wrong lead, and he didn't get till halfway till he switched leads, and then found his second gear really. So no, you've got to put all these things into consideration, and
and he's had a lot of gaps in between his races through no fault of his own, but just the way the races have fell. But I feel he's one of them, like the boss and the team think. He's probably one, taking nothing away from the other two again, but he's probably the one that's going forward and is progressing as we speak, you know. So hopefully he can do us justice, and he can be the right choice for me and for the team. But listen, whatever happens, we've got three good horses, and you can only dream of this for the stable, not just for myself, for the stable and the team behind us, and the owners as well. You know, it's great to be going into a big night like Saturday night World Cup night with three in the derby. I mean, people would just dream and wish for this, and we've got three going into this, so it's fantastic. It is really good. احنا في قناة ياس دائما ما نغطي ديربي كنتاكي ونتواجد في تشرشل داونز، فان شاء الله ليش لا ما نشوفك انت واحمد بن حرمش وهي تكون متواجده ايضا معنا هناك ونغطي لكم، تكونوا انتم المتاهلين عبر بوابه الامارات. هذا هو بلان الفينيكس ليديز. فينيكس ليديز ها؟ هذا البلان. Yeah, it is. اوكي، تعليقك على سوبيريور. So Superior has a nickname in the yard, the handsome one. So we all believe that, you know, they've got characters just like us. So Okay. Nothing else needs to say. He's our handsome one. Like Connor said, he's improved quite a lot. So we've got a lot of faith in him. So let's see how he's going to perform. طيب احنا طبعا مشاهدينا الكرام يعني كان الحديث عن ابرز او الخيول طبعا اللي تحت اشراف احمد بن حرمش في السباقات، وايضا عن فينيكس ليز، وايضا كونرا الفارس المتواجد والرئيسي في اسطبل احمد بن حرمش. احمد، يعني اذا بنتكلم عن، انا عارف تقول عجله مستمره والدوامه دائما ما تكون مستمره، انتم الان يعني بعد كأس دبي العالمي يعني نقول بخيره وبخيره، ما نقول بخيره وبشره، او بخيره وبخيره سوف يطوي صفحته. ايضا انت الجدول كذلك مستمر، سوف يكون هناك اختناء خيول، وتحدثني بس عن جولتك، يعني كيف تكون من امريكا. انا عارفها، ولكن احنا بنشارك المشاهدين ايضا بهذه الجوله. والله شوف، هي جولة مستمرة، يعني أروح هو من أفضل المزادات عندي أنا، لأني أستمتع في هذا المزاد، لأن المزاد هذا المزاد يعني أعتبره من المزادات الوحيدة البريزاب تكون عددها حدود 1200 إلى 1300 خيل، فيكون مزاد يعني من أفضل المزادات عندي، لأني أحب أكون أشوف كل ما تشوف كثرة الخيل كل ما تستمتع بهالشيء. صحيح. فهي مجموعة كبيرة، فتكون يعني تقدر تقتني خيول بأسعار جيدة. إذا كل ما كان المزاد بخيول يعني تعرف حدود 60 أو 90 أو 100 خيل، فصعب على اقتناء الخيول بأسعار خيالية أو شيء. فهذا أنا أكثر شيء اللي أقدر أحاول أني نحصل الخيول بأسعار جيدة، حتى لو المالك او هذا يعني يقدرون يعني وانت عارف الخيول الاسعار اكثر عني. صحيح طبعا. هو في الاخر احمد يعني اذا بنتكلم مع كونر ايضا بنشارك في هذا الحديث ايضا كفارس، هي اظن يعني هي في الاخر في البيع في الشراء والاقتناء هي فرص والنظره الثاقبه للاقتناء. تحدث انك انت في المزاد تقتني خيول تذهب للباتجري، تذهب للنسل، عل وعسى توفق، وتشوفها في البريزب توفق، ولكن في الاخر تاتي لا توفق بهذا المشترى، مرات حتى تدفع الكثير والكثير ولا توفق. هذا مروا فيه الكثيرين. يعني انت نظرت في هذه المزازات على ماذا يركزون اكثر شيء يعني الملاك؟ Yeah, well, obviously you're looking at the ones that's going to be bred. Obviously, if they're coming back to Dubai, you're looking if they go on the dirt and which way they're going to be bred. But I can only imagine it's a very difficult job, and I wouldn't like to be into the boss's shoes really doing that really as we speak, because you know there's a lot of stress. You know, you've like you say, you've got to go through the pedigrees and you know how they look, how the legs are, and how the wind is, and such like this, and even goes off the timed with the breeze ups. You know, but you know,
with the ones we got last year from the sales, it's been a fantastic job done by the boss and the people that's gone with him. So no, we knows what he's looking for there now, and we've had a good start of it this year. So hopefully we can go back this next time and get some better ones as well, you know. احمد قول لي الصدق، ابو حمدان باميلا كيف تعاملها معك؟ تزعجك؟ قول الصدق. لا والله ما بالله لا. هم Wrong question. لا انا بس بطلع منه شيء يعني. لا ما في اي ازعاج في هذا. لا هي اصلا ما شاء الله عليها. لا لانه عارفين طبعي انا لا تدخل. لا بالعكس لا. احمد يعني من المدربين اللي انا اعرفه في تعامله مع الملاك، يعني يشاور، يطرح افكار، واعرف بعض المدربين اذا سالته كيف حصاني يعني يتقلب على طول، يقول لك هاي باي حق يسال عن الحصان، يعني حتى لو كان مالك على فكره، وهذا شيء صحيح كونر. في بعض الملاك ما يحبون، في بعض المدربين ما يحبون تتدخل في تفاصيل الحصان. Yeah, that's it. Yeah. You got owners. They always someone want to know everything. Some don't want to know a lot, you know. Don't look at me. You're looking at me. No. But listen, And you got to. She wants to know everything. No. They good owners. They come, they drink the tea, they drink the coffee, and then they go. يمكن في عندهم مراقبين في الاسطبل هم مش عارفين. باميلا is that right؟ هل هذا صحيح؟ We won't call it like that. We call it visit. Nice visit. Early visit. لا هم احمد تكون زياره، انا بسلم عليك واخذ معك شاي والسوالف، وفي نظره سريعه يعني سؤال. There's always a hidden agenda. هم طبعهم ما شاء الله عليهم، يعني عامر وباميلا يعني صراحه، يعني انا اقول لك يعني بصراحه، يعني أي شيء اللي أنا أي مشاركاتي في الخيل واختياري أي سباق، يعني هم من أشد المشجعين. يعني بالنسبة لعامر يعني كل ما أقول له شيء يقول لي جو أهيد، وهذا يعني صح. يعني وهذا صح انك تسمع كلام المدرب، يعني أنا يعني من المدرسة، يعني موفرة، يعني أي شيء، يعني ما الخيل كل ما أكلمه في شيء يقول لي خيلك. يعني كل ما اكلمه قال لي ابو حمدان الخيل خيلك، وانت عارف الخيل، وانت يعني اللي انت يعني تشوفه صح، يعني سوي اللي تسويه، يعني كله انت ماشي عليه صح. لان في الاخير باميلا المحاسبه تاتي على المدرب، وايضا لان في الفوز المدرب يجب ان يكرم ويحظى بالاحترام ويرفع على الاكتاف. انا ما اقول في الخساره اكون قاسي عليه، ولكن هو المسؤوليه عنده، لان اذا تدخلت في 1% يقول لك انا قلت لك، بس انت اللي جبرتني على هذا الشيء. فتترك المدرب. You really must feel for the trainers, because you know sometimes when you can see the look of not disappointment, but you know the look of why did this happen this way. Like I said, we have a lot of respect for Ahmed, and it goes both ways, because the relationship has to work both ways. He knows our horses even better than us, so of course we will let him take the best decisions for our horses, because that's what a trainer is there to do. But he's also been very clear with communicating with us. It tells us when the horse is, you know, he's like that. Not for this route, it's for this route. Then yeah, we do listen. We do listen. ايضا كونر احنا نسمع هذه الاحاديث، يعني دائما روح فريق العمل المدرب والفارس والمالك نتاجه يكون النجاح، لأن أنت تفكر بصوت عالي، هو يفكر بصوت عالي، هي تفكر بصوت عالي، فأكيد سوف تصلون إلى المسار الصحيح، وهذا المطلوب. Yeah, definitely. Yeah, obviously we're in there every day, you know, every day, 6-7 days a week, and you know we put a lot of work and a lot of effort in, and you've got to be the team, you know, you've got to be that strong ball and stick together, and you know, obviously I'll speak to the boss about my decisions, he'll speak to me, and then we'll speak to the Phoenix ladies and such like, you know, but it's got to be like that, because if you got going off different routes, it'll just go down the wrong road. And listen, if it went that road, we wouldn't be sat here now, we wouldn't have 3 horses in the derby as such, you know. You've got to stick together and, you know, work off each other, you know, if I say something, if the ladies say something, if, you know, we've got to just
stick together, and behind us three is a big team as well, you know. And without that team behind us, we wouldn't be here either, you know. So there's a lot of hard work and effort goes into everything, not just us three sat here, but the big team behind us back at home as well. And you know, you've got to give credit to them when it's deserved, and as we stand, it is very deserved, because if it wasn't for all their hard work, and obviously our hard work as well, but we wouldn't be here now. And yeah, that's it basically. We've got to stick هذا يعني نلخصها بالحديث الذي انت قلته، ان لولا روح الفريق لما وصلنا ب3 خيول في الديربي. يعني هذه هي الخلاصة من ما ذكرته توك. ودك تعلقين على موضوع قبل ما اروح فاصل على حديث كونر؟ I just want to say, you know, just to continue with what Connor was saying, we have had tremendous support from everybody, and I would like to thank everybody who has helped us, who has followed us, who has given us suggestions. It's been amazing. So a huge big thank you to the whole team that has been working with us, and also the ones that have been following us. نعم، مثل ما يعني نجحتوا أو أول الخطوات الجميلة بالنسبة لكم أنتم هنا في الإمارات. يعني أتمنى لكم الدول اللي ذكرتيها سوف تذهبون لها، أتمنى لكم كل التوفيق فيها، وعلى هذه الخطة إن شاء الله في كل العالم، ويكون لكم انتشار كبير. مشاهدينا الكرام، فاصل إعلاني قصير ثم لنا عودة. منذ 23 عاما بنينا إرثا يتنافس عليه أفضل الخيول والفرسان. وصنعنا لقبا هو الأشهر والأغلى في العالم. في مضمار ميدان في ملتقى العالم، هنا التحدي الكبير، هنا الانعطاف. يا مدوي يا خطير، برايس موني، أروكيت يا خطير، جاكوبز يا كبير، هو البطل بكل جدارة في كأس العالم. كأس دبي العالمي على قناة ياس. مع تسلل خيوط الفجر الأولى ينطلق الأبطال ليضعوا لمساتهم النهائية لمسيرة طويلة، لمعرفة أي الخيول أوسع خطوة وأيها أكثر استعداداً للمشهد المهيب في الليلة الكبرى. برنامج صباح الخيل على قناة ياس. On track for the gold على قناة ياس. مع شروق الشمس يلتقي عشاق سباقات الخيل القادمين من شتى أرجاء الدنيا بكبار الفرسان والمدربين وملاك الخيل العالميين، ليجلسوا على مائدة واحدة ويتابعوا التدريبات الختامية قبل الموعد الذي تنتظره الدنيا. الإفطار مع النجوم في هذه الأوقات على قناة ياس.
طيب نجدد التحية مشاهدينا الكرام بمشاهدينا الكرام في هذا الاستديو الخاص متواجدين هنا في هذا الصرح المعماري الجميل اللي أنا عن نفسي يعني صار لي من فترة طويلة دائما ما أقدم استديوهات سواء في المنطقة الخاصة في البادوك أو في هذا المكان الجميل. أنا صراحة كل ما أدخل المكان أعجب بهذا المكان، يعني كان أول مرة أدخل أنا جدا أحب هذا المكان. أحمد، السيد عامر تعرف شو قال لي؟ هو طبعا يعلنها يعني ويقول حق الإخوان إذا يبتوا لي فوز في كأس دبي العالمي يعني في الخيول اللي هو متواجد فيها لكم بنتلي. شوف هي Hold them up on the promise. It was live. لا هو يمازحكم. هو كل يوم يمازح، هو كل مدرب كل يوم عنده بنتلي. هو كل المدربين هو يبغي الجروب بس شوف هذا شيء انت كمدرب انت تأدي واجبك وتأدي عملك، وهذا شيء مكتوب من الله، يعني تكون فيها محظوظ، وشيء اللي كاتب لنا الله سبحانه وتعالى يعني هذا بيك، يعني هذا هو نصيب. لكن يعني نحن من اسطبلاتنا وفريق كامل، فريق عملنا يعني في الاسطبل، يعني كلهم اجتهدوا ووصلنا إلى مرحلة، يعني وصلنا إلى هاليوم يعني الكبير. وهذا أغلب الخيل عالمية تيك من دول العالم كلها، ويعني صراحة أنا أقول لك كمدربين نحسد أنفسنا أن عندنا كأس دبي العالمي عندنا في بلادنا هني في دبي. صحيح. فعشان شي يعني كل مدرب تحصل في دولة الإمارات مجتهد ويحاول ينتج خيل عشان اليوم الكبير هذا. لا هو فقط يعني يمازحكم، وهو على ثقة تامة. هو دعابة هاي كل مرة، دعابة بس إن شاء الله يعني تتوفق، ليش لا؟ وبعدين أنت ما يندرى والله إذا سبقنا وإذا سبقنا عاد عندك الأمور القضائية عاد لاحقا أنت إذا عاد أعلنت أنت. لا هو للأمانة يعني ما بيقصر وكله خير وبركة يعني. أنا عارف يا أحمد أنت ولا كونر ولا الأخت دائما ما تقومون بعملكم في الآخر أنتم يعني مكلفين بهذا العمل. أنا بسألك بشكل عام يعني إذا الترشيحات أنت كأحمد بن حرمش قلبك مع حصانك الله يوفقك إن شاء الله، ولكن ترشيحك لمن؟ شوفوا الترشيح الكبير بيكون على فرس جودولفن. بتكون هي الأنظار اللي عليها، يعني بتكون أنظار كبيرة. فمع أن نحن فريق واحد وعندنا طال عمرك 3 خيول، فبحاول اني اركز بعد ان يكون نصيب لي انا بعد. صحيح. يعني هذه لان نحن من ندخل البوابات هاي تكون منافسه شرعيه. صحيح. يعني فالنظر يعني ان شاء الله باذن الله يعني عندنا ان شاء الله السنه هذه يعني من اسطبلاتنا نحن عندنا بتكون انا يعني وصلت كاس دبي العالمي قبل بس في الاشواط الثانيه. صحيح. بس الشوط الرئيسي قاعد تتكلم يعني السنه الوحيده اللي انا مرتاح نفسيا منها هذه السنه. نعم. يعني اني اكون هني مع هاي الخيول، يعني دربت خيول ال3 يرزول، فمن افضل الخيول اللي مرن علي السنه هذه. نعم. يعني هي بتكون منافسه قويه، بتكون اتوقع انها بتكون بين فرس جودولفن وفي بعض الخيل اللي عندي. كونر، يعني هي السيناريوهات كثيرة وحدثت في العالم كثيرا أن دائما تأتي المفاجآت، ولما لا تكون مفاجأة لصالحكم يعني في الشوط الرئيسي، وأنا هذا نتمناه يعني دون تقليل من شأن البقية المتواجدين والمتنافسين. أنا أتمنى لهم كل التوفيق، ولكن أنت من خبرتك ومن نظرتك ترشيحات لمن تنصب؟ Well, obviously, you know, we're going into there with well, I've got 3 rides, and 3 rides it is, you know, and it's just great to have them 3 rides, and you know, can only thank the connection behind that for supporting me and for pushing me forward on these big stages, you know, because if it wasn't for them, I wouldn't be there on the big night on Saturday night, you know. So no, it's great feeling just to be part of that, and you know, and also I've got 3 rides there that'll have live chances as well. So it's just amazing. It's really good. كيف وضعك مع الحمية الغذائية؟ لأن أنا صراحة يعني أحسدك على هذا الموضوع، على هذا السيطرة اللي عندك إياها. Yeah, that's it. Yeah, well, obviously, you know, I've got to keep a check on it now and then. I can't let it go. I can't go to Burger King or McDonald's every day. But تحب الأكل؟ no, it's تحب الأكل؟
Yeah, I do like food because for one, I'm not meant to have food, so then your brain makes you want more food. But no, it's pretty level diet really, to be fair. And you know, I do a lot of fitness and keep fitness up and strength up. So no, it's getting into a routine, and luckily enough, it's in a routine there, so it's all good. صحيح. لا يعني هم الناس يقولون مثلا معقولة في إنسان ما يحب الأكل؟ لا في ناس يعني تاكل وفي ناس ما تاكل. مثلا نحن. مثلا نحن. نعم. هذا مو باكل، هذا يعني اللي احنا نسويه مصيبه يعني. هو. طيب فاملا يعني انت ايضا كيف تنظرين للشوط الاخير؟ انا اتكلم طبعا شوط كأس دبي العالمي، كأس العالم. طبعا امنياتنا كل التوفيق، ولكن كيف تنظرين لافضل المرشحين لهذا الشوط؟ I don't think I'm in the right place to give an answer to who will be it. I will have a lot of enemies if I do that, so I'd rather not. But, you know, 4 years ago, I remember Mr. Rammer and myself who were talking, and he said, you know what, in a couple of years, we will have some of our horses racing over here. You know, you never stop dreaming big. You must dream big because these are targets that you want to reach. And if you fall short, it's okay, but at least you tried. So I think good luck to everybody in the race and just enjoy the moment because it won't come back. باميلا كوردينا، نشكرك جزيل الشكر على تواجدك معنا، مديرة نقابة فينيكس للسيدات. Thank you. Great. طيب ايضا الفارس المعروف كورنر بزلي، انا اشكرك جزيل الشكر على تواجدك معنا، واتمنى لك كل التوفيق ان شاء الله في مشاركاتك في كاس دبي العالمي. Thank you very much. Yeah, thanks for having me as well tonight. Thank you. شكرا جزيلا. احمد بن حرمش المدرب والصديق واللي دائما يتواجد معنا واللي ما نبخل بمعلوماته، وايضا تواصلنا معك يعني سواء في السباقات وبشكل عام في الفروسيه. انا اشكر جزيل الشكر على تواجدك معنا. الله يخليكم، انتم مشكورين على الاستضافه هذه انا بس بعرف منو اقنعك، كيف قدروا يقنعونك يبون؟ والله هذه الصراحه انا الصراحه قاعد معاك الحلقه هاي لحد الان انا غير مستوعب. لا احمد على فكره احمد يعني بعد السباق احلى منه ما في، يتكلم ويحلل ويرشح، مش يرشح، يحلل لك شو صار في السباق، فايز خسران، يعني يعطيك انطباع كبير، يمكن ياخذ لك ساعات وساعات يتكلم لك عن اي سباق، ولكن قبل السباق هي هنا المشكله، يعني احنا من الصعوبه ان نلاقيه قبل السباق. انا اشكرك على تواجدك معي. اشكركم انتم مشكورين وشكرا جزيلا، وان شاء الله يوفق جميع المشاركين، ونقول حق العالميين ويلكم تو دبي يعني. نعم، واحنا ثق تماما يا ابو حمدان، يعني احنا قلوبنا مع كل المدربين اللي احنا جدا يعني نتمنى لهم التوفيق ونحبهم يعني كشخص. اشكرك احب من الله. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا يا احمد بن حرمش. مشاهدينا الكرام كل الشكر لفريق الاعداد، هشام الجزولي، ابراهيم ريان، شكرا جزيلا لعبد الله اللوشي مدير الانتاج، شكرا جزيلا لحسين السيد مخرج هذه الفتره. تقبلوا تحياتي والى اللقاء.